زي امريكا والفيفا حرمت مارادونا من لعب كرة القدم مع المنتخب الارجنتيني قبل انطلاق مونديال 1994 اللي كان بيقام في الولايات المتحدة الامريكية. كان ساعتها وزير الخارجية الامريكي هنري كيسنجر بيبحث عن طريقة لانجاح المونديال ده، لان الامريكان كانوا خايفين من فشل المونديال ده، لان كرة القدم عند الشعب الامريكي مش مفضلة زي كرة السلة. فساعتها اجتمع وزير خارجية امريكا مع رئيس الفيفا هافي لانج، واستقروا ساعتها ان المشاهير هم اللي هيجلبوا الحضور الجماهيري للمونديال. وساعتها وزير خارجية امريكا طلب ان مارادونا يتواجد في المونديال ده، ولكن ساعتها كانت الصدمة على هافي لانج رئيس الفيفا، لان مارادونا اعتزل دوليا وكان بيعاني في اصابة في الوقت ده وما كانش في افضل مستوى. ولكن علشان ينجحوا المونديال ده رئيس الفيفا هافي لانج اقنع مارادونا ان هو يلعب المونديال ده، وتم الاتفاق ان طبيب المنتخب الارجنتيني هيأهل مارادونا عن طريق الكوبا للمونديال. بس الطبيب كان عنده شرط، وهو ان الادوية اللي هيديها لمارادونا بها مواد منشطة علشان في اسرع وقت مارادونا يكون متأهل للعب المونديال ده. وطبعا رئيس الفيفا وافق على الموضوع